عن جمال المغرب، لكن ما شفنا. شوف والله جميلة جميلة جميلة. اي نعم يا اخوان، هذا جمال في المغرب، والله العظيم جمال، ما شاء الله تبارك الله. 5,630,000 مبروك للمملكة المغربية الشقيقة، من شمال المملكة في طنجة إلى أقصى جنوبها في القويرة. انت ليش تروح المغرب؟ اكيد انت مسحور، اكيد سحروك، لازم انك تروح واحد يرغيك عشان ترجع وضعك الطبيعي. الله يعين امك والله يعين ابوك. سحروك اهل المغرب والسحر عندهم منتشر، السحر الاسود وغيره. نعم، انا بعلمك ليش اروح المغرب، وانا بعلمك ليش حبيت المغرب. صدمتني وذهلتني تجربة فطور رمضان اليوم في مدينة طنجة بالمغرب، ولقيت عندهم طريقة خاصة في الفطور ما توقعتها أبدا. تقبل الله الصيام من كثرة الصيام، تمر وحليب. ولسوف يعطيك ربك فترضى. يا أخي، يا الله، ما أجمل الموسيقى المغربية. يا أخي علمني إياها، أقرأ آيات وأنا أقرأ بعدك، الله يرحم لك الوالدين، أحاول أن أتقنها من أي سامعي مكان. شيخ سعد، يعني من الأحسن أن يعلمك من أول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، من هنا ستبدأ الرحلة وستتعلم. أول مصري اتكلم عن المغرب هو أنا بفضل الله. السكوت ما بينفعش والأدب ما بينفعش، وللأسف أنا سكت كتير في حاجات المفروض أقولها ما قلتهاش. لاحظت حاجات كتير جدا من راكبي الأمواج. في بعض المصريين ركبوا على الموجة وشافوا الفرعون المغربي محبوب في المغرب وبيتكلم على المغرب، فليه احنا كمان ما نعملش كده؟ انتصار المغرب وسقوط أفريقيا وشرازم. لا، انتصار المغرب، انتصار المغرب وسقوط الكاف وشرازم العرب. عايزين لي اقلع تيشيرت المغرب لو الدنيا كلها وقفت قدامي عشان اقلع تيشيرت المغرب. عمري ما هقلع تيشيرت المغرب، وعمري ما هعمل غير اللي بحبه.